حنايا مع كامل هاد الذكريات مازال عندك العديد والعديد اللي تقدري تحكيه. تخمامي راهو دركا صح نحكم le flambeau exactement. مسؤولية خلاها لك. بلا مزيتي، ماشي flambeau غير في le côté artistique، même le côté humain تاع بابا، il était très généreux. اختي انا حبيت نسقسي علاش الفيلم اللي خدموا انا ما عندهمش les moyens حتى لدركا يا اخي كاين les moyens. لا لا دوكا كاين ضرب بصح فيا انا ما كاينش ضرب. يقولوا لك ما كاينش ضرب. صابوني من اللي عد الهوى. قال لي حنا ما نقدروش سيده سعاد تلعبي بالفوره، لازم تنحيه. قلت له شكرا مع السلامة. لله قلت له يا قاضي ناس الغرام بيني وبيني. انا بديت في الافراح مع السيدة سلوى، كنت صغيرة. اول مغنيه صغيرة اللي غنت مع الفنانة سلوى. في النوبة والاستخبارات وطوال وكدا شو déjà هكا حبت ترقد، jamais زعما جبتي معاك مخده ولا درتي sieste زعما شغل بيناتنا. عاشق محول نار الهيبة فتش عزين حتى يصيبه. برافو، يعطيكم الصحة.